ايه يا معلم؟ يا معلم حبيبي يا باشا. حبيبك ايه؟ معلم زبادي. هو انا اسيبك ساعه اشتغل بره اجي الاقيك؟ طب انت اللي هيخش بقى البلكونه ده يخشها ازاي؟ انا اهم حاجه اتقان للعمل. ليه؟ الاتقان في العمل. كام فين الباب بتاع البلكونه دي؟ عادي يا باشا، مش شرط فيها بقى. مش شرط ازاي بقى؟ يا باشا هي دي بلكونه اصلا. ايوه بلكونه هينطوا يعني؟ البلكونه بتاعت الجيران هينطوا؟ ما انا سايب لك شباك هنا مش سد على فكره. مش سايبه؟ سايب شباك دي مش سد. الباب فين يا معلم؟ يا معلم دي بلكونه. ايوه دي بلكونه، الباب فين؟ الباب بتاع البلكونه دي ايوه مش باب، ده شباك. لا اله الا الله، هيخشوها ازاي بقى؟ هي الاوضه صغيره مش هتستحمل. لا اله الا الله. ايوه إيه؟ يا ابني انا فاضل لي برج برج؟ من يوم ما جيت بقالك 10 ايام 9 طار فاضل برج. ايوه اللي احنا فيه ده. البرج من دماغي. طب انت عايز ايه يعني؟ انا مش فاهمك. الباب فين بقى؟ تعالى يا باشا. باب ام الباكيه دي فين؟ الباب بتاع الباكيه دي بلكونه. لا يقطم على وشي. اجيب حد يلطمني؟ اشتري لطمه بالكهرباء؟ اولع في نفسي؟ ارمي نفسي من على الوجه؟ زهقتني يا جدع. دي بلكونه. ايوه ماشي. عادي مش شرط يكون فيها باب، المهم شفاف. الست بقى ست البيت لما تغسل شويه هدوم تعوز تنشر، لما حد ينادي حد يعوز يرد عليه، حد عايز يطلع يقعد في البلكونه شويه، ماشي. ما فيش شباك تاني معلم هناك اهو. الشباك ده تنط منه الشارع، ده برج الشباك تنط منه الشارع، والبرج من الناحيه دي مسدود. باب بقى الواد فين بقى؟ باب البلكونه فين بقى؟ عادي يا معلم.